ازول تيشيراتين، لاباس؟ كلشي بخير؟ سلام البنات، مرحبا بكم والف الف مرحبا. معكم فاطمة ستايل، كنبيعوا ملابس جاهزة للنساء والاطفال. المحل ديالنا الاول كاين في المحمدية، شارع الجيش الملكي، الزنقة الاولى على اليسار حدا مقهى الخليج. والمحل الثاني كاين في البرنوسي، حي القدس، الشارع اللي فيه مقهى افريكانا، في حويجات الوليدات. اللي بغات تقضى لوليداتها حويجات العيد مرحبا بكم. والمحل الثالث كاين في عين الشق، شارع القدس، قرب مدرسه باب الاندلس. La vidéo ديال اليوم غن partager معكم الجديد في المحلات عندنا. une fois تشوفوا هاد la vidéo التحقوا بالمحلات. بزاف منكم شكروا لي هاد القضية ديال les vidéos، donc وليت كنحاول نعتمدها، خصوصا هكا فاش ما كتكونش عندنا الوقت وكنبغيو ندوزو لكم اكبر عدد من الموديلات، وحتى نتوما فاش ما كتكونش عندكم الوقت. donc تابعوني، ندوزو الموديل الاول. حبيباتي، كما عارفين حنا مقبلين على شهر رمضان، الله يدخل علينا بالصحة والسلامه، وبغيت نجيب لكم هكا جليليبات اللي يكونوا عمليين لهاد المناسبه، لهاد الشهر الفضيل. شوفوا ليا خصوصا البنات موديلات اللي يكونوا très pratiques، ما يكونوش مشارجين بزاف، ويكونوا ديال هاد الجو ويكونوا عمليين كما قلنا. فعجبني هذا الموديل هذا، دخلت لكم من تركيا، موديل غزال، جلابه مغربية بلمسه تركيه عصريه. كتجي هكا البنات، كتجي بحال شكل manteau، فيها doublure من الداخل، وكتجي la coupe ديالها évasée. البنات اللي طوال راه الموديل طويل بزاف بزاف بزاف، اللي قصار تقدروا تحتاجوا انكم تنقصوه شوية. la coupe vraiment rien à dire، top. وفيه حتى les couleurs، انا نوريكم اللوينات اللي فيه، خليكم معايا. شوفوا لي حبيباتي اللون الثاني. صراحة الموديل شوية وافي، هو راه بادي من 42 حتى 48، ولكن كيجي وافي. هذه 42 البنات، انا حسيت بها شوية وافيه. واللي عجبني في الثوب ديالو البنات انه demi-saison وسهل يتناسق. يعني كتشوفوا هنايا السلسلة فيها هاد سميتو مغلفه من هنا ب le noir، يعني غير مع شال في الكحل غادي تجيك اللبسه زوينه، وفيه ال doublure من الداخل، و la coupe ديالو حتى هي كتجي évasée. كما كتشوفوا الموديل très pratique وزويون. انا نوريكم اللوينات اللي فيه. شوفوا ليا كاين هذا اللون هذا، شوفوا لي هاد la couleur البنات حتى هي غزاله. وكما قلت لكم شوفوا ليا من الداخل كيفاش كيجي الموديل. شوفوا كيجي صراحة زوين وسخيخن. فيها هاد اللون هاد ال ajouré اللي كيجي مختلف، وفيها هاد اللون اللي لبست لكم قبيله. الثمن ديالهم 450 درهم، 450 درهم. اللي بغات تلبس جلابه ما دايراش مرحبا بك عند فاطمة ستايل. ندوز لكم الموديل اخر، خليكم معي. ندوز لكم حبيباتي هاد style، هاد les cardigans اللي كيجيو هكا. تشوفوا لي الموديل من اللور، شوفوا لي الموديل. وهذا البنات تقدروا تلبسوه في اي وقيته، ماشي بالضرورة في العواشر ولا هادشي. باش عجبني ماشي شي حاجة اللي كتجي مشارجيه. انا غنبعد باش يبان لكم مزيان. شوفوا لي، شوفوا لي، وطويل طويل طويل طويل. شوفوا لي la coupe ديالو كي دايرة، صراحة فنيون. تقدروا تلبسوه حبيباتي تحت منه شي robe، sinon مع بونطالون هكا كيجي غزال. والثوب ديالو البنات هنايا راه demi-saison. شوفوا ليا من هنايا كيجي كريب، ومن هنايا داير بحال تريكو، كيجي رائع بحال la maille، شي حاجة مختلفه. وفيه هاد les signatures هكا في le noir. هذا فيه deux couleurs. بالنسبة les tailles اللي فيه من 42 حتى 48. انا بالنسبة ليا شوفوا فاش كيكون الموديل بحال هكا راه يلبس تقريبا جميع المقاسات. في عاوتاني هاد، شوفوا لي عاوتاني هاد la couleur، شوفوا لي اللون الاخر فيه. تقدري تلبسيه مع هكا des ensembles ديال la maille من التحت، تلبسيه مع روب في le noir ولا في الباج من التحت، كيما بغيتو. كيما قلت لكم شي حاجة مختلفه، ماشي ما منتشرش هادشي. فاطمة ستايل point. رائع الموديل رائع، تركيا كما العادة تبدع. بالنسبة للثمن ديالو داير 350 درهم. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا، خدمة توصيل اكيد لجميع المدن المغربيه. ندوز لكم عاوتاني الموديل اخر، خليكم معايا. شوفوا لي ال manteau ديال ماتكس. هاد البريات البنات راه باقيين في هاد اللون نيت. شوفوا لي حبيباتي الفخامة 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 الفخامه، عنوانها فاطمة ستايل. شوفوا لي ماتكس البنات، هاد la marque البنات راه من les marques الواعرين في تركيا في les manteaux، اللي déjà صراحة كل عام انا كنخدم فيهم. la qualité عندهم vraiment top، واحسن حاجة كتعجبني عندهم مقارنة مع الجودة باش ما نكذبش عليكم، عندهم تصاميم خطيره، عندهم موديلات خطيرة خطيرة خطيره. شوفوا لي الموديل، توب bouclette هنا ال fourré في واحد ال mélange ديال ال gris و le noir، عاطي واحد le charme خطير. تقدري تحيديه، تقدري تخليه، هذا احسن حاجه، لان فاش كيكون مثلا عندك شي مناسبة ديري كيبان فخم وشي حاجة هماويه. بغيتي تمشي على الخدمة ديالك ديال كل نهار حيديه ولبسيه، très classe زويون. هنا التوب bouclette، هنا ال fourré في واحد ال mélange ديال le noir مع ال gris، عطية واحد le charme زويون. الالوان ديال الاسود مع الرمادي كيبقاو من الالوان اللي كيبينوا الرقي في المظهر ديالك. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. les tailles من 38 حبيباتي حتى 48، في شارع القدس، عين الشق، قرب مدرسه باب الاندلس. مرحبا. ما هذه الفخامة يا فاطمه؟ شوفوا شوفوا شوفوا، ما هذا يا فاطمه؟ شوفوا، ما يمكنش اختي تلبسي هذا وما تحسيش براسك واو، وما تحسيش براسك واو واو واو. شوفوا ليا، راه وريت لكم déjà اللون ديالو الاسود كيجي رائع خفيف. اللي عجبني في هذا الموديل انه خفيف، تقدري تخليه محلول، واللي عجبني فيه عاوتاني تقدري تحيدي كاع ال fourrure ويبقى simple. موديل خطير، ماتيكس تتفوق من جديد وفاطمة تتميز كما العاده. توحش اللايفات معكم، خصني نهضر معاكم، الفيديو ما كاينش مع من نهضر. خليو لي في التعاليق كي جاكم الموديل البنات. واعر واعر واعر. المقاسات من 38 حتى 48، شي حاجة top، شي حاجة واعره. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. ثمن 1500 درهم حبيباتي، 1500 درهم. la marque ماتكس. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. خدمة توصيل اكيد لجميع المدن المغربيه. ندوز لكم الموديل اخر. لا ما يمكنش البنات هذا الموديل، ما يمكنش هذا ال manteau شحال رائع، والثوب ديالو صراحة اول مرة صاب في هذا الكاشمير عند ماتكس. واحد الكاشمير فكرني بالموديلات ديال زهره، كيكون بحال مزغب شوية ورطيطب وسخيخن. هذا vraiment موديل سخيخن، موديل زوين basique، ما فيه حتى حاجة زايده. manteau عادي simple فخم، هكا الاجتماعات ديالك، الخريجات المتولين، شي événement، شي حاجة مهمة اللي تقدري تلبسي فيها هذا الموديل. كما قلت لكم، اللي عجبني فيه انه simple، ما فيش les détails بزاف، ما فيه حتى حاجه، وهذا الشيء اللي عطاه واحد الفخامة وواحد الرقي. شوفوا لي الحبيبات ديالي الموديل كيفاش داير، خطير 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 خطير. فيه les tailles من 38 حتى ل 48، من 38 حتى ل 48. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. ديما كنقولها لكم، خدمة توصيل اكيد لجميع المدن المغربيه. كما قلت لكم حبيباتي، les tailles كيلبس من 38 حتى ل 48. la marque ماتكس، الثمن 1400 درهم. البنات اللي كيعرفوا ماتكس راه عارفين les prix ديالها كي دايرين وعارفين la qualité ديالها. راه البنات انا les manteaux ديال ماتكس ما كنتش كنبيعهم اقل من 1800 درهم. هذا موديل صراحة فن، ما غتندموش عليه. ندوز لكم الموديل اخر، خليكم معايا. ندوز لكم حبيباتي عاوتاني لهذا ال manteau الرائع الراقي. البنات شدوا معايا ال rythme، شوفوا لي شوفوا لي الموديل كي داير. الله عليك يا فاطمة وعلى ماتكس. شوفوا لي ال manteau كي داير البنات. هذا اختي تلبسيه كتحسي براسك واحد الثقة في النفس كتزاد عليك. انت déjà واثقة من اللي اختاريتي هذا الموديل، انت déjà واثقة وكتزاد عليك واحد الثقة عاوتاني اخرى. شوفوا لي الموديل خطير. اللي عجبني فيه la coupe واعره. شوفوا لي la coupe من هنايا طويل حتى لتحت، خفيفة البنات، خفيف خفيف. توب هنايا bouclette، هنايا ال fourrure، هنايا ال fourrure، كيجي غزال. شوفوا تقدروا تحيدوه، احسن حاجه. الكميمات كيبقى فيهم. موديل رائع البنات، موديل غزال. شوفوا لي كيفاش كيجي، والله حبيت. شوف كوزا، نعطيه هذا نعطيه 10 على 10، نعطيه 10 على 10. اختيار موفق لاي وحده فيكم غتختار هذا الموديل. بالنسبة للمقاسات فيه من 38 حتى 48، وبالنسبة للثمن ديالو داير 1400 درهم. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. خدمة توصيل جميع المدن المغربيه، وما تنسايش راكي واخده ماتيكس ومن عند من عند فاطمة ستايل. ندوزو لموديل اخر. لا ما يمكنش ما يمكنش هذا ال manteau شحال غزال. شوفوا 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 la classe، شوفوا ليا la classe. واعر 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 واعر. موديل كيحمق، كاشمير. شوفوا لي ال gris مع ال noir. انا صراحة ال gris مع ال noir ديما الناس اللي كيختاروه عرفوا انهم عندهم واحد الحس راقي في اختيار الموديلات، واحد قوة الشخصيه، واحد الحضور charismatique واعر. شوف شوف، واعر الموديل، شي حاجة top خطيرة البنات. واحد الكاشمير رطيطب. la marque ماتكس كما العاده. les tailles من 38 حتى ل 48. وشوفوا لي الطول ديالو، انا نخلي لكم. الثمن ديالو taille من 38 ل 48، الثمن ديالو عوض 1800 درهم، 1500 درهم. موديل لا يزكل وشي حاجة مختلفة وشي حاجة بسيطة و simple simple. ندوز لكم الموديل اخر، خليكم معي. ندوز لكم حبيباتي الموديل اخر. شوفوا لي البنات، هذا اللي عجبني فيه انه simple حتى هو، ما فيهش les détails بزاف، فيه غير هاد ال motif هنا les poches، cachemire رطيطب، la qualité vraiment top. la marque كما العادة ماتيكس. les tailles فيه من 38 ل 46، كيجي غزال البنات و simple. شوفوا لي هنا فيه ال fourrure، مدخلين هنا فيه ال fourrure، رائع رائع رائع. موديل بسيط وراقي. شوفوا لي هذا، تلبسي تحت منه كله في ال gris مثلا ولا شي ensemble في ال gris وديريه من الفوق، غيجيك خطير. انا صراحة خليته كلشي في الكحل. هانتوما حبيباتي، راه فيه جوج لوينات، فيه عاوتاني هاد ال marron. شوفوا لي الله، واعر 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 واعر، شي حاجة صراحة زوينة وسخيخنا البنات، vraiment سخيخن. هذا كتحسي بيه شوية ثقيل. شوفوا لي، خطير. la marque ماتيكس، très classe. هذا نصحكم به، وكما قلت لكم modèle simple، يعني سهل في التنسيق، سهل في اي حاجه، قاضي الغرض بزاف صراحه. la qualité top، vrai cachemire. راكم عارفين la marque ماتيكس البنات، راه من les marques الواعرين في la Turquie. الثمن ديالو داير 1350 درهم، 1350 درهم. فيه le noir اللي قيست لكم قبيله، صافي، فيه الاسود وفيه هاد ال marron. ندوز لكم الموديل اخر، خليكم معي. دوزو حبيباتي لاخر manteau في la marque ماتيكس، اخر موديل. شوفوا لي هذا، نفس la coupe ديال الاولين، غير هذا كاشمير البنات. هذاك توب bouclette، هذا توب كاشمير وخفيف، وال fourrure ديال هذا كما كتشوفوا ال fourrure ديالو عاوتاني عامر. شوفوا لي الموديل، خطير، شي حاجة واعرة واعرة واعره، très classe. وال fourrure كما العادة تقدري تحيديه، تقدري تخليه، كيجي رائع. فيه les tailles من 38 حتى 48. موديل فن صراحه، اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. الثمن ديالو داير 1600 درهم. نتاكد لكم من الثمن. خدمة توصيل اكيد لجميع المدن المغربيه. المحل في عين الشق، شارع القدس، قرب مدرسه باب الاندلس والمحمديه والبرنوسي. ندوز لكم الموديل اخر، خليكم حبيباتي. ندوز لكم دابا موديلات بلا قياس. شوفوا ليا هاد les robes البنات، هادو تيجيو هكا، صراحة زوينين هادو. شوفوا ليا الموديل، وخارجين tendance هاد العام. la taille standard، زوينين حتى في التقياس، يعني في اللبسه فاش كتجي تلبسي، في اللبسه فاش كتلبسيها كتجي زوينه. فيها 3 couleurs، انا نوريكم اللوينات، كاينه في المحلات كاملين. la taille standard، والثمن ديالها دايرة 199 درهم. شوفوا لي هذا ال vert حتى هو لون خطير. ندوز لكم الموديل اخر، دوز لكم لواحد العرض غنديرو لكم في ال week-end. شوفوا لي البنات هذا ال manteau، هاد الجويكيطه اللي كتجي خفيفه. شوفوا لي les détails من اللور، كتجي بحال شكل كسيوه. هذه ديال تركيا، بعناهم ب 650 درهم. la taille standard، فيها deux couleurs. غيبقاو لكم في هذا ال week-end حبيباتي فقط ب 250 درهم. البنات، باش تاخذي عوض 650 ب 250 درهم، خصك تكوني من المتتبعات ديال فاطمة ستايل. ندوزو عاوتاني الموديل اخر. ها انتم، راه واخا ما كايناش في المغرب راني مهليه فيكم. شوفوا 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 شوفوا، انا غتفرجوا في هذا الفيديو. هذا الموديل غيبقى لكم ب 250 درهم البنات، ب 250 درهم حبيباتي. جويكيطه خطيره، كاينه في المحلات كاملين، البرنوسي، عين الشق والمحمديه، 250 درهم، وفيها المقاسات من 38 حتى 46. ندوز لكم عاوتاني الهميزه واحدة اخرى. هذا الموديل البنات بقات ليا فيه بياسه وحده. شوفوا ليا هذا، بعناهم في الاول ب 550 درهم، كيبقى لكم 250 درهم حتى هو في المحل ديال البرونسي. ندوز لكم عاوتاني الهميزه ديال نهار الجمعه. شوفوا لي البنات هذا الموديل كيفاش كيجي، survêt تركيا، la marque كاميليا معروفه. بقاو ليا فيها صافي la plupart les tailles صغار، 38، 40، 42. غتلقاوها في المحلات كاملين، المحمديه، البرنوسي وعين الشق. بعناهم في الاول ب 550 درهم. ثمن صدمة هذا، ثمن صدمة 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 حبيباتي. شوفوا لي الالوان، وراه فيها العدد. كتبقى لكم فقط 199 درهم، صافي. يلا حبيباتي، ندوز لكم الموديل الاخر. انا علاش انا كنفرح فاش كندير les soldes؟ انا ما فهمتش علاش. عا قولوا لي علاش، اشنو درتوا لي علاش؟ انتم تحت طلب لاله سميه، غنصولديو لكم هذا الموديل. شوفوا لي هذا الجيلي الخطير، هذا الجيلي الرائع اللي غتلقاوه في المحلات كاملين، غتلقاوه في المحمدية، في البرنوسي، وفي عين الشق، شارع القدس قرب مدرسه باب الاندلس. بعناه ب 650 درهم، موديل بعناه ب 650 درهم حبيباتي، كيبقى لكم 450 درهم البنات، 450 درهم. وشي حاجة ما منتشراش، انا متاكدة اللي غتاخذ هذا ما غتلقاهش في بلايص منتشر فين ما دارت تلقاه، يعني القليل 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 عند من غتلقى هذا الموديل. فيه من 36 حتى ل 44، اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. صافي حبيباتي، باش ندوز لكم ثاني الموديل اخر. ها انتم حبيباتي هاد القبيات البنات تركيا كما العاده، هادو الثمن ديالهم 320 درهم، 320 درهم، غتلقاوهم في المحلات كاملين، كيبقاو لكم ب 199 درهم. شوفوا لي la coupe كيفاش دايرة بعدا، 199 درهم، اثمنه خيالية صراحة الله. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. ايوا هذا ما كان حبيباتي، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. مرحبا بكم والف الف مرحبا. ما تنساوش الى عجبكم هذه الطريقة ديال les vidéos خليوها ليا في التعاليق. صافي، بيزوات، شكرا لكم بزاف.